السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم في هذا الفيديو هذه غادي نشوفوا كيفاش نغيروا لو نوم ديال واحد لا ماشين، وكيفاش نغيروا الانترفاس او لي بي ديال لادريس اي بي ديال واحد الانترفاس. دونك على بركة الله نبداو. نجي للتيرمينال. دونك نعطيو ندخلوا للمود روت، نعطيو مود باس. نجي نشوف نبداو بلو نوم ديال الماشين. دونك نديرو هوست نيم. دونك لا ماشين ديالتي عندها لو نوم ديالها هو سيرف. دونك باش نجي نغير لو نوم ديالها، يا اما بالطريقه الكلاسيكيه وكندير هوست نيم، كنعطي لو نوم ديال الماشين اللي انا باغي ندير، نشونجيو نردوه مثلا سيرف 1. دونك نعطي نديرو سيرف 1. فوالا الا جيت نفيريفي هوست نيم غادي نلقاه تبدل، مي اون فوا كنروديماري لا ماشين ديالي هاد لو نوم هذا كيرجع ليا لو نوم اصلي، لانه هذا كاين مطبوع في الفيشي، يعني مكريي في الفيشي تاع الهوست نيم. ولكن بالنسبه لهذا راه غير في الفتره اللي انت خدام فيها في ديك لا ماشين، يعني اون فوا كتروديمارا اولا كتطفى كيطير. دونك باش نفيكسيه كندخل للفيشي ديال الهوست نيم ونشونجي فيه هاد لو نوم هذا. دونك نديرو فيم سلاش etc 6 config network وندخل. كنلقى نيتوركين يس، وكنجي للهوست نيم وكنشونجي فيه لو نوم ديالي. دونك كنكليكي اي تاعت لانسيرسيون ونجي لهنايا ونديرو سيرف 1. فوالا كان اونغيستري دو بوين دبل ايشاب دو بوين دبل فيكيلون. دونك تجي ندير هوست نيم نفيريفي ها هو كاين. دونك اون فوا روديماري لا ماشين راه غياخدو بصفه نهائيه. دونك حاليا راه عاقل غير على الهوست نيم اللي حنا عطيناه هنايا في الاول فاش درنا ليه غير هوست نيم سيرف 1. اون فوا كنروديماري لا ماشين راه كيولي فعليا في الفيشي راهو سيرف 1. دونك سي بون هادشي اللي كاين بالنسبه للهوست نيم. ندوز دابا لادريس اي بي باش نشونجي واحد لادريس اي بي حتى كيبقى ميم برانسيب. يعني الا عطيتو غير بكوموند كتاخد الانترفاس واحد لادريس اي بي، مي ان فوا كنروديماري النيتورك ولا الماشين تغير ليا هذيك لادريس اي بي وكترجع للاصل. دونك نشوفوا حنا لادريس اي بي اللي كاينه اف config. لادريس اي بي اللي كاينه هي هذه 192.168.1.2. حاليا انا عاطيها في الفيشي. انا غادي ندخل نوريكم بالطريقه العاديه، يعني دونك كتبقى اف config ونعطي الانترفاس او تي اش. نشوفوا حنايا نخدموا على تي اش 1. دونك كنعطي لادريس اي بي 192.168.1.2 ونعطي النيت ماسك 255 وكندير اونطري. دونك هنا كيكون خدا لادريس اي بي هادي 192.168.1.2. دونك اولا نغيرو حنايا اللي كاين عندنا ديجا هي جوج، نغيرو حنايا نديرو مثلا 3 وندير اوكي. دونك الا جيت درت اف config غنلقى لادريس اي بي تغيرات. في الاول كانت عندي 1.2، دابا ولات عندي 1.3. فوالا مي ان فوا روديماري لا ماشين غترجع ليا ل 1.3. باش نفيكسيها ندخل ليه من هنا فيم او تي سي اس config نيتورك تيري سكريبت اف سي اف ونعطي الانترفاس ديالتي اللي هي او تي اش 1. دونك هما هادو لي بارامتر اللي كيخصني ندير في الفيشي. في لا بروميير فوا كنلقى الفيشي لي فيد، يعني ما فيه حتى شي حاجه. دونك اشنو كنجي انا كندير كنكري فيه هاد لي بارامتر هادو كنطابيهم. ديفايس تندير الانترفاس، لو نوم ديال الانترفاس، الهاردوير ادريس يعني كندير لادريس ماك. اون بوت هنايا كنديرو يس بوت بروتو ستاتيك. الا ما بغيناش ستاتيك كنديروها دي اتش سي بي. اي بي ادريس كنعطي لادريس اي بي اللي انا باغي نفيكسي لهاد الانترفاس هادي. نيتورك نعطي الماسك، جيت واي كنعطي الباسريل، النيتورك كنعطي الريزو لادريس ريزو ديالي، برودكاست يعني نعطي حتى ل 255. دونك فوالا وكان اونغيستري. بالنسبه لادريس ماك راه كنجيبها غير من هنا. ندخل للتيرمينال، نحل التيرمينال ندير اف config كنلقاها هنايا هي هادي. كنكوبيها ونحطها في لي بارامتر ديالي.
دونك سي بون. نجي نغير انايا هنا، ندير اي لانسيرسيون، نغيرو حنايا هادي نعطيوها 3 وكان اونغيستري. دونك ايشاب دو بوين دبليو كيلو. دونك نديرو نروديماري النيتورك. دونك سيرفيس فوالا. دونك الا جينا نفيريفيو غادي نلقاو بانه خدا لادريس اي بي اف كونفيغ. ها هي. دونك 1 3. دابا راه كاينه في الفيشي ميم انني نروديماري النيتورك اولا نروديماري كاع لا ماشين كتبقى ميم ادريس. دونك بينغ على هاد لا ماشين، هاد لادريس هادي بينغ 192.168.1.3. فوالا البينغ راهو دايز. نجي نبينغ عليه من واحد لا ماشين واحده اخرى كليونت. دونك نجي سي ام تي نشوفو لادريس اي بي اللي كاينه عند هاد الماشين هادي اي بي كونفيغ. دونك هاد الماشين هادي واخده لادريس 4. نجي نعطيه هنايا بينغ حتى هي على هاد، بينغ على ماشين كليون ديالتي ولا ماشين فيدورا 192.168.1. عطيناها 3. باردون 192.168 ماشي 69. دونك البينغ ديالي راه صامارش. دونك كتبقى لي واحد الطريقه واحده اخرى الا بغيت نجي نفيكسي بها لادريس اي بي بالنسبه للفيدورا. نجي لهنايا وندير موديفيكاسيون ولا موديفيكاسيون دي كونيكسيون ونجي لهاد الانترفاس هادي ندير لها موديفي وكنجي البارامتر اي بي في 4 وكنديرها مانويل. يعني كتكون في الاول اوتوماتيك دي اتش سي بي، كنجي كندير انا مانويل وكنجي هنا ما كنلقى حتى شي حاجه كندير اجوتي وكتاكتيفا لي هاد لاكاز هادي كنافيكتي لها لادريس اي بي اللي انا باغي نفيكسي لهاد الانترفاس هادي ونعطيها الماسك ديالها. هنا كيكون يعني كدير غير سلاش 24 اولا ديجا كيتعطى اوتوماتيكمون سلاش 24. هنايا الباسريل ديال الروتور بطبيعه الحال وكان ابليكي اوكي سي بون وكنخرج كنكون فيكسيتها بلا ما ندخل من الفيشي. مي في الامتحانات اولا في لي تي بي اللي كيطلبوا فيهم الفيشي راه كنديروا هاد الطريقه اللي درنا. دونك حتى لهنا كنوصلوا لا فان ديال هاد لا فيديو هادي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.